هذا يعني انت شفتي كبير خلاص انتهى. لازم ندور لك بنت حلال بدك ايه اللي بدك. انا بدلك انا صح. ما بدك انت بدل حالك دل حالك. لازم تدبر حالك يا ام بصير بصير. قمام والله ما انت منيح. انا بقول لك اتجوز، بقول لك اتكي الله وشوف لك شكله. اتجوز بتجوز يعني يعني بدكش تشوف حياتك يعني تضلك هيك مسترمه. مبسوط ايش؟ مبسوط ايش؟ مبسوط هيك. شو مبسوط؟ مبسوط مبسوط يعني بلا جيزه يعني. اه انا بروح انت الثاني بفهمهاش. يوم تخلع الجدار في ايدك هذا بتسميه يعني مثلا بتسوي لك منظر في الجدار او اشي وبخلع وابصر. بفهمش هالحكي، بفهمش في الرقص الصامت.